أهلا وسهلا بكم بقناتي التعليمية. أتمنى لكم المتعة والإفادة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط سنشارك مجموعة من الأفكار التي نستقبل بها السنة الدراسية الجديدة. في هذا الشريط سنتعرف على مجموعة من الأفكار والتوزيعات التي يمكننا استخدامها لاستقبال الأطفال بالسنة الدراسية الجديدة. ابقوا معنا لاكتشاف هذه النماذج. في هذا الشريط سأشارك معكم نموذج النحلة، حيث اتفقنا مع الأصدقاء على اسم القسم وحددناه في هذه الحشرة التي سنتعرف عليها وعلى ما تقوم به طيلة السنة الدراسية. إذن أهلا وسهلا بكم عند قسم النحل. مشاهدة النحلة في الطبيعة أمر مهم جدا حتى نضمن وبشكل صحيح وسليم أن الطفل قد تعرف بشكل طبيعي على الاسم الذي سيعمل عليه طيلة السنة. كذلك اختيار الأدوات البسيطة، بما أننا في بداية السنة والأطفال لا يتعرفون على مجمل الأدوات التي نستعملها داخل الفصول الدراسية، فكلما كانت الأدوات والوسائل بسيطة لإنجاز العمل كلما سهل ذلك على المربية وعلى الطفل كذلك.